انتربرونيال ايس. مساء النور، مساء الخير. وصراحه تنحاولوا ما امكن نديروا ما في جهدنا باش نعمموا هذه الثقافه نتاع التقاسم مجموعه المدارس والمعاهد والجامعات ما بعد البكالوريا. كل نهار تيكون عندنا حلقه من الحلقات اللي تنخصوها المدرسه بلي لوغيا ديالها، يعني اما تيكون طالب في ديك المدرسه او المعهد، او انه حديث التخرج منها والتحق بمجال الشغل، يعني عنده إلمام بما هو نظري، وكذلك مجال الشغل كي دار ولجلو واش دار شي حاجه ديالو بيرسونيل، ولا انه خدم سالاريي ولا فونكسيونير في لي زونتربريز ولا في لي مينيستير اللي يمكن له يدخل لها بلا فيليير اللي توجه لها. اليوم مع الحلقه التاسعه دونك وصلنا للمدرسه او المعهد التاسع اللي هو معهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره. سي لانستيتو اغرونوميك اي فيترينير حسن 2 او ما يختصر عليه بليافي. صراحه ملي تنقولوا ليافي تيتبادر الذهن ديالنا بزاف د الامور، وتنساو واحد السلك اللي تيدوزو منه الطلبه والطالبات اللي هو لابيزا، وتيحسبوا واش هو لابيزا بوحدو ولا في بوحدها ولا مجموعين. هادشي كامل ان شاء الله غادي نتعرفوا عليه من خلال المداخلات نتاع الضيوف ديالنا. الضيفه فاطمه اللي ترحبوا بها دازت لوغيا ديجا ديافي، ودابا تبارك الله ستاتيو انجينيور. En même temps, elle est formatrice des techniciens au niveau نتاع البيزاجيست في مختلف نتاع الوزارات. تبارك الله في لاج يعني د لا جونيس وبلادم يوصل انه يعطي لو سافوار فير اي لو سافوار اتر à travers le parcours universitaire اللي داز منه. En même temps, elle est chef de projet avec une entreprise sur Salé, aussi une gérante d'un cabinet des études paysagères sur Salé. تبارك الله على فاطمه، ومرحبا بك معنا في لو لايف، وتترحب بك لاسوسياسيون ايس. كذلك بارك ترحب الله. بلو جون ديالنا عمر اللي باقي اتيديون في ليافي. بغينا نزاوجوا ما بين ما هو كائن وما سينبغي ان يكون في المستقبل من تخرجوا ان شاء الله الى درتوا هذا الانستيتو ايافي. دونك عمر حتى هو طالب تبارك الله موتيفون، مارغري ان عنده اكراهات كبيره تيدوزوا الامتحانات هذا لا بيريود، ولكن اصر وقبل انه يشارك معنا اللايف باش يفيد التلاميذ والتلميذات اللي مقبلين على التوجيه ما بعد البكالوريا. ترحبوا بكم ترحيب يعني كبير، وشكرا لقبول الدعوه ديالنا باسم جمعيه ايس. دونك الكلمه لكم، شرفونا بكم. واخا عطيت لبده صغيره، ولكن انا عطيت لبده صغيره ولكن راه عندهم اهتمامات كبيره تبارك الله، لا فاطمه ولا عمر. غادي نخلي لهم الكلمه وهما يعرفونا بهم اكثر. فاطمه لي فام دابور باغ galantry. Donc, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. D'abord, je tiens à remercier Monsieur Khalid d'avoir me donné l'occasion pour partager avec les étudiants bacheliers l'expérience, soit que ça soit au niveau des études, que ça soit au niveau du cursus professionnel. نتمنوا هاد اللايف يكون مفيد لكم كاملين، نتمنوا تستافدوا، ونتمنوا نقدروا نجاوبوا على كاع لي كيسيون. Alors je me présente, je suis Fatima. Inch'Allah, je me présente, je suis Fatima Marjani, ingénieure paysagiste diplômée de l'IAE en 2014. Je suis chef de projet, comme a dit Monsieur Khalid, chef de projet au sein d'une entreprise de réalisation des espaces verts à Salé. Je suis formatrice au niveau de l'institut, formatrice des techniciens paysagistes d'un institut à Salé aussi. Et je suis en même temps gérante d'un cabinet des études paysagères. Toujours à Salé. غادي نرجعوا لك مزيان في التخصص باسكو كاين اللي ما عرفوش، وغادي نفصلوا فيه ان شاء الله في الحديث ديالنا معكم بكل فرح. شكرا لاله فاطمه. سي عمر ممكن نسمعوك؟ السلام عليكم. السلام. D'abord, merci على l'invitation. Avec grand plaisir. Je me présente, je m'appelle Omar Abou Hassan, un étudiant en deuxième année cycle préparatoire à l'IAV Hassan 2, en filière de sciences géomatiques, ingénierie topographique, ou aussi le fondateur du groupe Toujihil, c'est un groupe orientatif. Déjà, qui est le domaine d'orientation. Super. C'est ça. Donc, حنا في ان بروفي زوين الحمد لله.
وي ان شاء الله. اي صافي هادشي اللي كاين هاد الساعه، الله ودي هذا الخير مازال والبركه. ممكن. دونك غادي نزيدو ميرسي حتى بوكو. ناكدوا هذه القضيه لقاش تنشوفوا لي زيكول اللي درنا معاهم قبل ملي تيقول مثلا 3 اني 4 اني 5 اني واش تتعني من بعد الباك ولا تتعني شي حاجه اخرى. لقاش عندنا واحد السنه اللي غادي نهضروا عليها وناكدوا عليها هي سنه السلك التحضيري او لا بيزا واش يدخل حتى هو في الباركور. شحال هي سنوات الدراسه بالمعهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره، شنو يمكننا نقراو في هذا المعهد، كذلك شميت هي الانشطه التي تقوم بها المعهد اون باراليل مع لي زيتود اللي تيكونوا تيوريك وهما اللي تعتمدوا في لا نوت. دونك نبداو بالسؤال البديهي، هو تعريف عام على المعهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره اليافي. قربونا منه نعرفوا اكثر فاكثر، التواجد ديالو فين كاين، واش كاين في الرباط ولكن في مدن اخرى في المغرب. نجاوب. وي vas-y. الحمد لله راه بجوجكم كومبليمونتير، اللي قال شي حاجه دي كمل له الاخر، وعرفكم تبارك الله عندكم المعلومات اللي تقاسموها عندنا ما هو جديد وما هو قديم. واللي تيهمنا وقديم. بزاف هو شنو كاين دابا في الانستيتيو وشنو يمكننا نديروا نعرفوا بها بالسيستم ديالها الجديد الا سمحتوا. D'accord. وي Non, فاطمه. alors, l'Institut agronomique vétérinaire Hassan II, c'est un institut, il a été créé en 1966. Il est basé actuellement à Rabat. وكاين عنده annexe واحد كاين في أكادير. هذا l'annexe هذا selon le choix ديال filières. Après les années ديال les études, عندنا pour les ingénieurs عندنا bac plus 5. Auparavant, c'était bac plus 6. دابا ولات bac plus 5 وهاد les 5 ans داخله فيها l'année préparatoire des études en agronomie. Donc داخله فيها la PESA. لا بيزا. Donc عام ديال la PESA et 4 ans ديال l'IAV. 4 ans في l'IAV و 1 an في la PESA. Donc la PESA ما غاديش نهضر بزاف على شنو كاين حيت الجديد غادي نلقاو عند مسيو عمر. غير à l'époque ديالي la PESA c'est une année préparatoire. سي اون اني بحال كنقولوا اللي نجح فيها راه يكمل، اللي ما نجحش كي سيستم اليمنت. مي بور لي 4 ans ما عرفتش صراحه شنو زعما بور لي فيليير على حساب لي فيليير ديال لا فورماسيون، على حساب لي فيليير ديال كل حاجه. دونك كاين لانيكس ديال الواحد اللي كاين هو اللي في اكادير، سينو راه لي زيتود كاملين كيكونوا في الرباط. في الرباط وي. في دونك الرباط لي زيتود كامل. إلا قلنا للسي عمر المعهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة شنو يمكن يقول لنا عليه؟ المهم المعهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره وواحد لانستيتيو كي اوفر دي فورماسيون بروفيسيونيل سوا في الدومين دانجينيوري سوا في الدومين ديال الميديسين فيترينير. يعني عندنا دو سيكل دو فورماسيون كاين سوا l'ingénierie soit médecin vétérinaire. بالنسبه للانجينيوري عندنا 3 filières qui sont disponibles زعما في الدوزيام اني. كيف ما قلنا filière de sciences géomatiques et l'ingénierie topographique، كاين عندك l'industrie agroalimentaire وكاين عندك l'agronomie. وبالنسبه للسيكل دو ميديسين فيترينير فيه ميديسين فيترينير. لا ديفيرونس اللي كاينه بيناتهم بجوج هي ان السيكل زعما لانجينيوري فيها 5 ans، يعني فيها 2 ans de cycle préparatoire et 3 ans cycle d'ingénieur. بالنسبه للسيكل بريباراتوار فيه لاني ديال لا بيزا، يعني كتحسب على السيكل بريباراتوار بلس واحد لاني واحده اخرى اللي هي دوزيام اني في ليافي. هادو بجوج كي سورا كونتي كوم ان سيكل بريباراتوار في ليافي. بالنسبه للسيكل دانجينيور فيه 3 ans، يعني ابري 2 ans ديال السيكل بريباراتوار كتدخل السيكل دانجينيور. من موراها كتخرج ان انجينيور داتا في وحده من دوك لي دومين اللي اختاريتي. بالنسبه دونك مزيان هذه نرجعوا لكل فيليير نهضروا عليها والمميزات ديالها. جو بونس جيني رورال باقا في ليافي حتى هي كوم فيليير. دونك حسب ما قالت فاطمه وما قال سي عمر عندهم جوج نتاع التكوينات، دو فيليير. كاين التكوين المهندسين بوحدو
وكاين تكوين الاطباء البيطريين. هادو هما جوج لي برونش ولا لي فيليير اللي تيدخل لهم الطالب يمكن له يختارهم، ولكن بعد ما تيقضي واحد السنه او سنتين من السلك التحضيري اللي تيدخل حتى هو في لو باركورس يونيفرسيتير اللي تيتحسب في سنوات باش تخرج ان شاء الله مهندس الدوله. كيتخرجت فاطمه وكادي تخرج ان شاء الله سي عمر مستقبلا. قبل ما نوصلوا لي فيليير لي برونش لي ماتيير اللي هما كاينين في ليافي، بغى طالب يتسجل في ليافي ويقرا فيها، شنو يدير باش يتسجل؟ شنو يفكر؟ شنو خص الشعبه اللي تكون عنده في الباك، المعدل اللي يكون حاصل عليه، المواد اللي تيتقنها، وبالاضافه خصو يمكن يبغي هذا الدومين تاع اللي تيكون كوم باركور في ليافي كنت يبغيه هو بعدا بيرسونيلمون. المهم انا غنجاوب حيت زعما لي موداليتي بالنسبه للكونكور د لابيزا راه تبدل توتالمون، حتى لا ميثود باش كنديروا لانسكريبسيون ولا البري انسكريبسيون بلوتو، يعني تبدلات توتالمون ما بقاتش كيف ما كانت. شحال هادي كانوا كي صيفطوا الدوسي بار بوست، يعني دابا لا، دابا ولا زعما كدير لانسكريبسيون بار سيت. ابري كتقيد لي زانفورماسيون ديالك، سميه، الكنيه، الفيليير اللي بغيتي في ليافي، الريجيون ديالك، دوك لي زانفورماسيون بازيك اللي كتكون عند ان باشولي فاش كينجح في الباك. ابري من موراها كتخلص واحد 150 درهم في الخزينه العامه. في الخزينه العامه كتفيرسي، ولما تقبلتيش راه ما تترجع لكش. هذه مساله بيضاء ياك؟ لا ما وي ماشي رومبورسابل. وي بالنسبه كتخلص ديك 150 درهم في الكونت ديال الخزينه العامه. ابري كيعطيك واحد الغوسي، هذاك الغوسي كتصورو كتصيفطو باغ ايميل في لا بواط جيميل ديال يافي، وي، باش تكومبليتي داك البري انسكريبسيون ديالك. صافي من موراها منين كدير لانسكريبسيون، يعني اون فوا تصيفط داك غوسي، يعني راه ساليتي لانسكريبسيون، بقات قدامك غير واش غادي تطلع في البري سيليكسيون ديال يافي ولا لا. الا طلعتي في البري سيليكسيون دونك غتمشي دوز كونكور، ما طلعتيش راه 150 درهم ما غاديش ترجع، هذيك غير بوغ ليتود ديال الدوسي. وي نون رومبورسابل بلوتو. بالنسبه للسيو داكشي ديال البري سيليكسيون اللي يافي سورتو لي برونش لي برونش اللي تطلب ليافي، شنو خص يكون عندك الباك؟ انا برونش ولا انا فيليير؟ المهم بالنسبه لي برونش كاين سيونس مات او سيونس مات بي، سيونس فيزيك و اس في تي و سيونس اغرونومي. وفي العام ديالي اللي هو 2018 زدت واحد البرونش اخرى اللي هي باك بروفيسيونيل اوبسيون اغريكولتور. بون ما كانوش كيدخلوا قبل، في العام ديالي عاد ولاو تيدخلوا. مزيان. دونك هذا هما دابا لي دونك الطلبه ولا التلاميذ اللي عندك باك سيونس مات ا ولا بي، سيونس فيزيك ولا اس في تي، ولا عندك باك بروفيسيونيل، ولا عندك داك الباك اللي تيديروا في واحد المعاهد تيكون تخصص فلاحه، يمكن لك انك تبوستولي ليافي. ولو سوي لي نوت شحال الاعتماد لقاش عندكم؟ يمكن نتوما طريقه مختلفه في احتساب لا موين باش يدخل ليليف ولا ليتيديو عندكم. وي اكزاكتومون، كاينه ديفيرونس. يعني ليافي لا ميثود باش كتخدمها، اللي كتخدم باش انها دير لا بري سيليكسيون، زعما توتالمون ديفيرون على لي زوتر انستيتيو ولا لي زوتر ايكول. هي كتعتمد بريمورديالمون على الناسيونال او بلوتو 3 ماتير فوندامونتال اللي هما المات وفيزيك و اس في تي عند كاع لي برونش. لا سول ديفيرونس اللي كاينه عند لا بري سيليكسيون بالنسبه لسيونس اغرونومي انهم تيحسبوا لهم واحد الماتير سميتها علوم الحيوانيه والنباتيه، هذه كيديروها بلاصه الاس في تي. وي دونك دابا اتضحت الرؤيه بانهم تعتمدوا على التلامذ، يعني في شحال جابوا في الناسيونال، سورتو في 3 ماتيير اللي هما برينسيبال مات فيزيك اس في تي، بالاضافه الى علوم الحيوانيه اللي تيقراو في شعبه الزراعه. نعم، قبل عندهم واحد الباك تيكون في الباك. وي وبالنسبه شي اضافه؟ وي بالنسبه لسيونس مات بي بلاصه الاس في تي تتكون عندهم سيونس دانجينيور، يعني سيونس دانجينيور. وي سيونس مات بي تيقلبوا لهم. وي شي اضافه فاطمه بالنسبه كيبان لك هذا الشيء واش تغير عليك ولا نفس القضيه اللي دزتي منها انت من
حنا ما كانش عندنا الكونكور ايكري، كان لا بري سيليكسيون سور لا نوت ديال لي ماتير اللي كاينين في الناسيونال ديريكتومون، و ابري كيديروا اون فورمول كما قال الاخ عمر فيها لي ماتير برينسيبال اللي هما الفيزيك و لا اس في تي و المات. داك زعما لي نوت ديالهم كيديروا اون فورمول عندهم هما هذيك الموين، على اساس هذيك لا موين كيديروا الكلاسمون ديال لي دوسي اللي عندهم، وكيختاروا الناس سولون كياخذوا واحد العتبه، ومن تما كيبقاو في العام ديالي انا جو بونس كانوا اختاروا من 17 الفوق، ما عقلتش 17 فيرغول شي حاجه يعني في العام ديالي في 2017 هادشي اللي كانوا قالوا لنا حنايا فاش كنا كنتسناو لي ريزولطا، قالوا لنا راه اختاروا 17 صراحة فيرغول. أنا تبقى تيخلعوني هاد دابا المعدلات ما عرفت في لي زيكول باسكو ارتفعوا بزاف بواحد الدرجة غريبة مقارنة بالسنوات اللي خدينا فيها الباك، مي كيتيقول كل جينيراسيون عندها واحد. وي عمر. بالنسبه لحنا لا نوت ديال بري سيليكسيون ديالنا حنا العام ديالنا نسيت بعدا واحد الاضافه، ان عندك لا بري سيليكسيون كدار باغ ريجيون و باغ فيليير، يعني انت كتنافس غير مع لي ستوديون ديال الريجيون ديالك، ديال الفيليير ديالك اللي في الريجيون ديالك. يعني بحال مثلا دابا انا سونس فيزيك في الباك، فانا غادي دار ليا لا بري سيليكسيون مع لي ستوديون اللي هما سونس فيزيك في لا ريجيون ديال غابه في لا ريجيون ديالك. وي ماشي بحال لي زوطخ ايكول. عاوتاني سيونس مات نفس الحاجه، اس في تي نفس الحاجه، و سيونس داغرونومي نفس الحاجه. يعني تيهزوا من كل جهه، ياك من كل جهه تيهزوا حسب داك المباراه اللي تتوقعوا على لا سيليكسيون ما بين كل ريجيون هما اللي تلتحقوا بليافي. وشحال نتوما كان لو سويت ديالكم باش تقبلتوا؟ المهم بالنسبه لي انا كنت في 18 كان 18. ما سمعنا 18. تبارك الله تبارك الله. 18.20 غير باش دوز الكونكور. مي العام اللي داز كانت واحد ديمينيسيون ديال هاد لو سي هذا، كانت هبطت لشي 17 بحال هكا، حيت كانوا زادوا لي بلاص وداكشي. دوك ساويه ليافي ساويه بزاف في السوق المغربي. دونك تدخل لي تكون انك كابابل دو سويفغ لي زيتود اللي هما تيكونوا دانجينيوري في لي دومين كاملين، ولكن كل مدرسه وكل معهد عنده بعض الشروط اللي تيوضعها للطلبه والتلاميذ ديالو. فاطمه كنتي تاتيا فيزيك سيونس فيزيك ولا بحال عمر، ولا كان عندك اون اوتر؟ لا انا اس في تي، انا كنت اس في تي. دونك ملي تجمعوا نتوما لي اس في تي ولي بي سي ولي سيونس مات، تتوقع لكم لا ميزا جور في لا بروميير اني نتاع بريباراتوار لا بريزا؟ لا بروميير اني حنا غادي نقول لك بعدا واحد 3 موا ما كتعرفش راسك شنو كدير شنو ليشيك توتال. هذوك لي 3 موا لي بروميير 3 موا راه ما فريمون سيتي ديفيسيل صراحه، ماشي شي حاجه اللي عاديه. وكاينين الناس اللي دخلوا ايزون كيتي الباركور قبل ما يكملوا هذيك لي 6 موا ديال الكونكور. بزاف انا في لا بروموسيون ديالي مشاو بحالهم، الوغ كو زعما ايزون شوازي لا كريم كما كانوا كيقولوا لنا لا كريم دو لا كريم ديال لي باشولي، زعما لا كريم دو مي راه نذكروا يعني ما سهلاش انك الا ما كنتيش واخا تكون كاع ولد الرباط ودي تقرا في ليافي الرباط، راه تنتقل من المستوى نتاع ثانوي تتكون تقرا في شكل الى واحد المستوى اللي تتخلطوا فيه جميع الثقافات وجميع الاجناس والناس ما تتعرفهمش، دومين جديد عالم اخر. من الصعب انك تصبر، واللي صبر هو اللي تينا في الاخر بيان سور صادب. جو بونس ابخي 3 موا صافي تتوقع لانتيغراسيون. نفس الاحساس عندك عمر ليافي؟ صراحه انا فاش دخلت ليافي زعما انا كنت اصلا باغي لا توبوغرافي في ليافي، دونك واخا زعما جبت دوطخ كونكور مشيت لابيزا باش ندير لا توبوغرافي. زعما كون ما تقبلتش كنت غندير لي كلاس ونمشي لا توبوغرافي. دونك انت تتحماق على هاد لابروش ديريها تبعتيها باغ امور ديسبري ديال تبارك الله تبارك الله. فوالا حيت كان واحد لو ريف دونفونس دو باسيون كانت عندي من لونفونس. المهم كانت بالنسبه لي انا فاش دخلت لابيزا جيت شوكي في داك لي 2 موا الاولانيين. المهم 2 موا 3 موا على حساب لادابتاسيون ديالك كنت حسب واش ساكت فيمينا ولا باسكولا. لي فيمينا تيمشيو 3 موا، لي باسكولا تيمشيو 2 موا.
والحمد لله ولفتو صبرتو شو ابخي لي 3 موا ولا 2 موا. وي دابا هو المشكل في لابيزا هو انك تصبر يعني، حيت كلشي كيدوز من نفس داك ستريس، نفس كلشي يعني، نفس وي لي كونديسيون اللي كيطبقوا عليه كيطبقوا على كاع البرومو. وكاينين شي وحدين اللي كيسحب لهم واش غير هما، فهمتي؟ هذا هو باغمي آه. اللي كيخليهم انهم يابوندونيو لابيزا. ما كنت فهموش بان لو ابخي ميستير ديال لابيزا راه كلشي تيدوز نفس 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 الحاله في الحاجه 2 موا ولا 3 موا. وي اي Et لافونتاج pourtant, اللي اسمحوا لي كاين. قاطعتكم. Et pourtant, وي وي ماشي. Et pourtant, لابيزا ديالكم راه سي بلو كونفورتابل، وي داكشي زوين، الانتيغ زوينه. شحال من حاجه. وي الوغ سيتي اكزاكتومون. دونك غادي ندوزو لهاد القضيه تاع لابيزا باش نهضروا عليها. ما يسمى كاين اللي تيسمى بالعربيه السلك التحضيري ولا لاني بريباراتوار aux études supérieures en agriculture اللي هي معروفه لابيزا، يعني بحال تدوز في واحد السيرات لابيزا عاد تلتحق باليافي. حكيو لنا شويه. كنت انا عارف بان لابيزا كانوا تيجلسوا في واحد ليسونسيال اللي بري دو لا غار غابه اكدال بالنسبه لا بروميير اني، ولكن المستجدات نتاع اليافي انها التحقت لابيزا ولات في الظهر ديال اليافي افيك دي كونديسيون بلو فافورابل كو لي كونديسيون اللي دازت منهم فاطمه. فوز افي دو لا شونس. هضروا لنا على هذا السيكل، لو سيكل بريباراتوار تاع لابيزا كومون سا سباس. ملي تيتقبلوا دابا تلامت سي بون عندنا لو سوي و جو بونس العام ما ديكوش لي كري في اليافي ولا باش تلتحق بلابيزا ياك عمر بالنسبه لي نوفوتي سوف لا بري سيليكسيون باغ انترنيت. صراحه ما عنديش انفورماسيون. كانت درت كوميسيون ديال ليتابليسمون، وي كان دار واحد الريونيون ديتابليسمون، مي قال لك زعما ان الكوميسيون ديال الكونكور هي اللي غتحدد، وما عنديش بلوس اي دانفورماسيون دونك على هادشي. باقي ما خرج لا الجديد. باقي هو حتى شي حاجه ما بصفه اوفيسيال. وي دونك اون مي جينيرال زعما تلغاو لي كونكور نتاع المدارس، ولكن كل مدرسه وكل معهد غادي تجمع الاداره ديالو وغادي تحدد شروط الانتقاء وكيفيه الالتحاق بالمعاهد والمدارس. دونك ريستي توجور كونيكتي لاباج ديال ليافي، راه فيها توجور دي نوفوتي، فيها حتى لو باغيم ولا ليكواسيون باش تحسب المعدلات باش تقبلك، فيها واحد لو طابلو نتاع لي ماتيير داكشي بيان بريسي، يمكنك تدخلو تحسب المعدل ديالك واش مقبول ولا ما مقبولش قبل ما تدفع له الدوسي ديالك ليافي. دونك التحقوا الطلبه ونجحوا في ليافي. اش تيوقع؟ المهم كتدخل لابيزا، كتخليك السيمين الاولانيه بعدا بالضبط كتكون واحد لا سيمين دو شوك، يعني ما كتكونش عارف راسك. دانتيغراسيون تيدير لكم البيزوطاج حتى نتوما؟ لا حتى الدوزيام اني، حتى الدوزيام الدوزيام اني. اني كيديروا البيزوطاج. وي كتدخل ديك السيمين الاولانيه كتبقى تقرا لي ماتيير انت ما عمرك شتيهم، وكنتي دايوغ مثلا باك ناسيونال ولا شي حاجه هكذا، وداكشي كتقرا فرونسي وكاين ترو ديال داكشي شارجي بزاف، صافي كتبدا تخلع ديك السيمانه الاولى. مي لو ميستير ديال هذاك لابيزا هي انك تادابط معها، يعني انك زعما تامبوزي على راسك تقرا، حيت لما امبوزيتيش على راسك تقرا غادي تقدر تسقط. دونك تتقراو بحال ترون كومان، يعني الا سميناها في دوطخ زيكول انستيتوي ان ترون كومان، تتقراو كلكم نفس المواد. سميتو المواد اللي تتقراو في لا بروميير اني في لابيزا. في البيزا شنو تتقراو؟ كنا كنقراو ماشي كنا تيقراو 4 موديول. كاين موديول ديال المات، موديول ديال الفيزيك، وموديول ديال الشيمي، وموديول ديال اس في تي. بالنسبه للموديول ديال المات فيه دو ماتيير، فيه لاناليز وفيه الالجبر. الموديول ديال الفيزيك فيه الميكانيك والكتريسيتي. بالنسبه للموديول ديال الشيمي فيه الشيمي جينيرال والشيمي اورغانيك. الموديول ديال اس في تي فيه بيولوجي انيمال، بيولوجي سيلولير، بيولوجي فيجيتال et la géologie. بالنسبه للديستريبيسيون ديال زعما على لي دو سيمستر ديال لابيزا كنقراو 9 ماتيير في الاس 1 و 9 ماتيير في الاس 2. بالنسبه لنا في ماتيير ديال الاس 1 تنقراو اناليز الجبر، ميكانيك، الكتريسيتي، شيمي جينيرال، شيمي اورغانيك، بيولوجي انيمال وبيولوجي سيلولير et la géologie. هادو نفسهم تنقراوهم في الاس 2. لا سول ديفيرونس ان البيولوجي ان الجيولوجي ما كنبقاوش نقراوها في الاس 2 وكتولي بلاصتها بيولوجي فيجيتال. بون دونك هادشي بان لك فاطمه نفس لو سيستيم اللي كان ولا كان شي تغيير في لي موديول ديال لا بروميير اني د لابيزا؟ لا بور لي موديول قرينا نفس الحاجه، قرينا نفس لي
المهم قرينا نفس لي موديول بلي تي بي ديالهم بلي طرافو براتيك وي داكشي كامل. جو بونس دونك ميم سيستيم سا با شونجي. دونك دونك باقي لو ميم سيستيم في لي موديول تاع لا فورماسيون تاع التكوين في السلك التحضيري او السنه الاولى اللي كتسمى السنه لا بيزا. ابخي اش تيوقع في الاخر د العام؟ فو باسي ان كونكور ان تيست ولا كيف تتكون لاقاش انا ما عرفت واحد العام كنت سمعت 120 واحد خرج من لا بروميير اني، يعني قالوا له باي باي. هادشي بصح؟ البروموسيون وي البروموسيون كاين ديالنا كان 114 لواحد. دونك شحال تيكونوا في لا حنا بيزا تقريبا؟ في لا بيزا شحال كنتوا فاطمه شحال كنتوا عمر في لا بروميير اني من التحقتوا بلا بيزا؟ حنا آه، كنا وي 420 شحال؟ كنا 420 كومبيان؟ 420 420 اللي دخلوا في اه السنه ديالكم 2018. وي وفاطمه و حنا كنا 410 دونك ديما لي زونفيرون ديال 400 لا دونك مويان شاك برومو 400 410. 410 اكزاكتو. دونك هاد 400 تيقراو عام كامله 18 موديول ياك؟ ابخي اش تيوقع في الاخر د العام؟ هذا هو اللي مهم. دابا المهم نهضر لك على الميثودولوجي باش كتمشي لابيزا. لابيزا كتبقى تقرا كور اكزاكتومون. ماجسترال في الصباح، كتقرا كور ماجسترال، وفي العشيه سواء كتقرا تي دي سواء تي بي. تي دي هو طرافو ديريزي، تي بي هو طرافو براتيك. وي يعني طرافو ديريزي براتيك. كديرهم في الاناليز، الجبر، ميكانيك، الكتريسيتي، شيمي جينيرال، شيمي اورغانيك. بالنسبه للتي بي يعني كدير البراتيك في لي ماتير ديال البراتيك بحال بيولوجي سيلولير، بيولوجي انيمال، جيولوجي، شيمي اورغانيك، شيمي جينيرال، الفيزيك. يعني هادو دي ماتير براتيك كدير فيهم واحد تي بي من 2 ل 6. الصباح تيكون كور ماجسترال في لونفي، يعني كلشي كيقرا كلشي في لونفي وفي العشيه تيكون تنكونوا تتفرقوا. مقسمين على دي جروب. كنكونوا مقسمين لي جروب سولون ديك الالفابي ديال لو نون فاميليال ديالك، وكنقراو سوا تي بي سوا تي دي، يعني على حسب الجروب اللي جيتي فيه. اي ابخي اها كتبقى زعما سيروره غادا بحال وي هكا حتى لو موا 12. كيكونوا ان اكزامان كومان سميتو البارسيال. كدوز فيه بارسيال. كتكون ان سيمين كدوز فيها كاع لي ماتير اللي عندك، يعني اناليز، الجبر، ميكانيك، الكتريسيتي، شيمي جينيرال وشيمي اورغانيك وجيولوجي وبيولوجي انيمال وبيولوجي سيلولير. كلشي كيكون في سيمانه وحده. ابخي من موراها كتدخلوا تقراو اس 2. اس 2 عاوتاني نفس الحاجه ديال اس ا، يعني الصباح كور ماجسترال، في العشيه لي تي بي ولا تي دي. وي منين كيساليو لي تي بي، منين كتسالي مثلا الاس 2 عاوتاني كيجي ان اكزامان في لافان ديال اس 2 جينيرال كيتسمى ان اكزامان جينيرال. هذاك الاكزامان اكزاكتومون. جينيرال حتى هو تيدوز في السيمانه. غير هو لا سيل ديفيرونس كيف ما انا بلاصه البيولوجي كتكون بيولوجي فيجيتال. من موراها كندوز ان موا ولا 3 سيمين ولا 2 سيمين على حسب زعما الكوريكسيون وداك الشيء. كيافيشيو لينا لي ريزولطا. هادوك لي ريزولطا جينيرالمون كينجحوا 75% 80%، يعني على حسب البروموسيون واش فيها بزاف ولا ما فيهاش بزاف. كينجحوا هادو هما لي زونفيرون 75 80. حيت كاينين دي بروموسيون كتلقى كيسقطوا 150 120، كاينين دي بروموسيون كتلقاهم غير 60 50، فهمتي؟ يعني على حسب البروموسيون. المهم بورسونتاج كيتراوح ما بين هادشي، يعني ما بين دونك 75 حتى شنو 80. تيحسبوا لك لا نوت نتاع البارسيال اللي تدوزو في ديسمبر بلس اللي تدوزو في الاخر د العام جينيرال وتديفيزاو اون دو، ولا تيحسبوا لو جينيرال باش تدوز لا لليابي تيحسبوهم بجوج، بجوج؟ كيحسبوهم جينيرال و بارسيال بلس لي تي بي. لي تي بي اللي كدوز يعني لي طرافو براتيك كتكون براتيكي. على فان دو شاك سيونس كيكون واحد لانتيروغاسيون كي سوغا نوتي. وفي لا فان ديال شاك تي بي، يعني ملي كتسالي مثلا الاس 1 تتكون وي عندك واحد لا نوت ديال تي بي ديال بيولوجي انيمال، يعني كتجمع لك كاع لي زانتيروغاسيون اللي دوزتي وكتقسم على لو نومبر دي سيونس ديال لي تي بي، وكتاخذ اون نوت بور مثلا لا ماتير ديال بيولوجي انيمال. وي اي زعما لا ميم شوز بالنسبه للبيولوجي سيلولير، اي لا ميم شوز بالنسبه للجيولوجي ولي زوتر ماتير. وكيكون عندهم واحد لو كوفيسيون اللي في نسبه النجاح، يعني في لا نوت ديال الريوسيت كيحسبوا دوك لي تيب، كيكون عندهم واحد لا لو كوفيسيون باش كيتحسبوا.
دونك سي يعني كلير دابا مزيان عاد اتضحت الرؤيه في هذه السنه اللي انا تسميها في الحقيقه سنه راه ما سهلاش. سورتو واحد العام كنت متابعها عن قرب وصدموني، قالوا لي راه 120 واحد ما نجحش. من سولتهم حتى قلت لهم حنا بك هذا الشيء صعيب. واش بصح يعني حسب التجربه ديالكم واش بصح هذيك السنه اللي تدوزو في لابيزا صعيبه؟ فاطمه بتجربتك شنو تتبان لك ديك السنه دابا ملي تتذكري لابيزا لا بروميير؟ صراحة مع دوك لي كونديسيون فاش كنا كنقراو داك لي كونديسيون فين دزنا لونسيان كانت ماشي سهلة صراحة. والدليل ان بزاف الناس اللي زعما ايزون ابوندوني افون ميم 3 موا، شي وحدين وصلوا 4 موا 5 موا وعاد مشاو بحالهم. عياو الله دونك يجعل ما البركه. كان حيتاش ستريس ولي كونديسيون ايماجين سي بيرسون في شامبر وحده، ما كاين لا ريستوراسيون لا والو، لي تي بي دي فوا كيساليو حتى 7 ونص 8 ديال الليل. دي كونديسيون زعما صراحه دي كونديسيون ماشي ساهلين، ماشي ساهلين، كتلقى الناس كيبكيو بوحدهم. مي وتبارك الله دابا عليكم دابا دابا شويه. زعما هادي لونسيان ابيزا، مي كنا كنسميوها حنا كيما قلت لك قبيله كنسميوها اني دي بوفر ايتيديون. دابا راه ولات، سي با دابا فاسيل راه سي تهلاو با فاسيل. فيهم. سيتي الا با فاسيل كتكون والله الا سيتي با فاسيل. يكون حتى لاج صغير كان اللي عنده 17 18 عام يعني كاين اللي بعيد على وغادر والديه، شوف غادر الناس من العائله، جلس في واحد لي كونديسيون قلتي 6 مع سي با فاسيل. وحقا من هضرتي على الانترنا دونك لو سيستيم اللي عندكم في اليافيستاني سيستيم اكسترن ولا انترن؟ انترن. انترن باقي انترن. اوبليغاتوار. باقي انترن انترن. عمر ياك؟ كوي كاين انترن، نهضر على الانترن هاد لابيزون دوز ليا اليافي. مرحبا. المهم بالنسبه زعما لي موداليتي ديال لابيزا جديده، هي وي انهم كاين دي شومبر واسعين بزاف، بليس كاين الويفي، كاين ريستوراسيون، كاين دو بار شومبر، لي شومبر فيهم بالكون اسمعي فاطمه اسمعي. و فناتر. صراحه لي كونديسيون كانوا فافورابل بزاف، يعني ماشي اللي خايف زعما في لابيزا هو داك لو ستريس، يعني لو ستريس الزايد، يعني كتخاف تسقط، كتخاف ما تجيبش الفيديو اللي بغيتي. ما سهلاش. وخصوصا ملي كتلاقى مع دي جون اللي هما بيسيميست، يعني ما كيعطيوكش واحد الفيزيون كلير على باش انك تكون اوبتيميست ولا شي حاجه. تيخلعوك. فريمون هذا وي فوالا، كتقدر تلاقى مع هاد لي جون هادو، كتقدر ديبريما غير بوحديتك، تبقى بصح تبكي. زعما صراحه لابيزا سي اون اني اكسيبسيونيل كيف ما تنقولوا حنايا. فريمون كترجعنا او ميم نيفو، يعني كتكون ابيزا هي لاني دو ميزا نيفو. يعني سواء كنتي سونس مات، كنتي فيزيك، كنتي اس في تي، كنتي اغرونومي، كنتي باك بروفيسيونيل، في لافان ديالها كيكون عندكم نفس النيفو، كتقراو نفس لي دونك ماتير، توليو عند كتخدموا بنفس لي كونيسونس الطريقه. مزيانين، تولي عندكم لا وي فوالا. كونيسونس لو سافوار لو ميم. ولكن الا جينا نشوفوا بصراحه وفكرنا من هذه التسالي وبدا مساله فاطمه يمكن لا تفكر كوم سا تقول سي فغي راه ما يمكنش يخرج انجينيور ديتا وما يدوش من هذا لو باركور نتاع ان تيست اللي هو فيه كل شيء، تيست بسيكو تكنيك لقاش تدوزوا الحرب النفسيه في عام او ميم طون كومون جيري توت لي ماتير اللي هما جداد عليكم وتسعود قلتي لي ماتير زعما راه تبارك الله يعني اللي تيريزيستي راه يستاهل تعطى له لو تيتر ولو ستاتيو تاع انجينيور داتا. ولكن هذوك الناس اللي ما سايروش ممكن واش ما قدوش مشكل تاع لادابتاسيون مع لي ماتيير ولا مع لونفيرونمون تاع لابيزا وفي تيمشيو ابخي واش تحسب لهم هذه السنه يعني بيضاء ضاعت لهم من حياتهم ولا تعطى لهم اتيستاسيون يمكن لهم يقراو في بلايص اخرين؟ نو ما كتعطيش لهم اتيستاسيون باش يقراو في بلايص اخرين، يعني لا سقطتي صافي ضاع لك عام. اكسكلي. ضاع لك عام. بالنسبه زعما لاكلي باش انك تمشي في لابيزا مزيان، هي انك تكون ان جور في لي كور ديالك، حيت ماشي. فريمون زعما المهم انا هذه هي لا شوز اللي كانت نفعتني باش جيتي بيان كلاسي. كنت اي حاجه درتها في الكورس الصباح، سواء في كورس سواء في تي بي سواء في تي دي، كنرجع في العشيه للشومبر ديالي، كاين ويفي كاين كلشي، اللي ما فهمتهاش كنعاود نفهمها. كنخدم دي زيكزارسيس، يعني داكشي كامل اللي كنت كنديرو في الصباح كنرجع في العشيه كنعاودو، وي وكنحاول ناخذ واحد الفيزيون على داكشي اللي كنت غندير الغد ليه. يعني كانت عندي مثلا اليوم دخلت عند الميكانيك، راه خدمت داكشي ديالها وخدمت كاع لي تريك اللي خصني نخدم. كنشوف مثلا غدا عندي بيولوجي انيمال، كنشد نقرا مثلا
مثلا الكور ديال غدا الا كنت فهمت شي حاجه هي هذيك، ما فهمتهاش كنتسنى غدا في الكور باش انني نفهمها. دونك هذا باش مشيت في لابيزا وكانت انا كنقول باللي هو لو كلي باش انك تمشي فيها مزيان. دونك باش هذه نصيحه آه. للجميع في جميع التخصصات وجميع الشعب وفي جميع لي سيكل دو فورماسيون سوا سكوندير سوا يونيفرسيتير. اي حاجه طحت ودرتيها في الصباح العشيه تترجع تحيدها عليك باش ما يوقع لكش ان كومون تاع بزاف نتاع لي ماتيغ انك ما فهمتيهمش. ولا قديتي كيف كان تيدير مثلا عمر انه تيوجد حتى لا بريباراسيون تاع لي كور اللي يكونوا غدا باش تدخل بواحد لا فيزيون كوميم بواحد لي كونيسونس دو باز يمكن لك تسير مع البروف هو يعطي المحاضره ديالو ولا تلقي لو كور ديالو. نفس الطريقه اعتمدتها فاطمه في لابيزا نيت بوغ ريوسير ديك لاني. انا الصراحه ما كنتش اجور. انا ما كنتش اجور. اعطينا لا غوتيت ديالك. trop difficile, c'était trop difficile d'être à l'époque. شنو حيت لو شونجمون كيما قلنا قبيله في لو ديبي، لو شونجمون ما بين واحد قرا الباك ابخي كيمشي كيكتشف دي ماتيغ جداد. بزاف راه كنهضروا على لا بيولوجي فيجيتال، راه ماشي شي حاجه ديال 50 باج ولا 60 باج. عمر يقول لكم راه مجلدات داكشي بزاف. داكشي فريمون داكشي كان مي برافو. زعما الواحد يكون هذه النصيحه تقدر تعطيها لي زيتيديون ان الواحد خصو يكون اجور صراحه، ما ياخذنيش كوم اكزومبل. مي سيتي الحمد لله زعما سيتي بيان باسي ان توكا. كتفكر البيزا وكتقول راه سي اون اكسبيريونس. لا بيرسوناليتي ديال بنادم كتبدل واخا دوك لي كونديسيون كانوا ديفافورابل، مي كتحس بشخصيتك كتولي اوتونوم، كتولي حنا كنا كنطيبوا راسنا كنصبروا حوايجنا لراسنا، كنا شحال حاجه كنا مولفين في الدار الفشوش، مولفين ابخي بعدنا على والدينا مشينا جلسنا تما. يعني فريمون اون اكسبيريونس اللي حتى من بعد عاد كتعرف القيمه ديالها ميم سي كتكون ديبريمي. هي شاكا عنده واحد لا بيرسوناليتي كوم اتيديون كيفاش تيبريباري. كاين لي زيتيديون اللي خصو يعطي ترو دو طون بور ميتريزي لي ماتيغ اي لي كور، وكاين اللي تياخذ شي شويه شي بركه وياريف انه يميتريزي لا ماتيغ. دونك كل واحد تيمشي يتبع لو ريتم ديالو اللي تيسلكو. راه ما يمكنناش نكونوا بحال تنبريباريو، وما يمكنناش نكونوا تاخذوا بلا ميم مونطاليتي. دونك شاكين تبع كاين اللي تيخدمي بالليل، الا ما عطيتيه في النهار ما يقدر يقيسك حتى السطر، ولكن في الليل تيخدم بالليل. دونك هذاك تيقصر بالليل بوغ بريباري والنهار تيرتاح. لوطخ نو اللي خصو يرتاح بالنسبه ليه سي ان روبو بيولوجيك، وفي النهار تيعطي لي زيفور ديالو كاملين والانرجي بوغ ميتريزي اي ترافايي. دونك تتبقى هاد السنه يعني متميزه في لو باركور تاع لي زانجينيور اللي تيتخرجوا من بعد من اليافي. وهذه هي النصيحه اللي تنقولوا لي جون دائما تعلم تحمل المسؤوليه. خصك تكون كابابل دو جيري يعني تا سيتوياسيون وتعيش في جميع لي كونديسيون اللي يمكن لهم يطرحوا لك، ودائما تسنى لي بيغ دو كا. ما عمرك تسنى شي حاجه زوينه، تسنى لي بيغ دو كا حتى الا جا شي حاجه زوينه الحمد لله تتقول هادشي اللي بغيت. دونك سالينا لا بروميير اني نجح اللي نجح، سقط اللي سقط. داك اللي نجحوا شنو تيوقع لهم دابا؟ لا بروموسيون الاولى دخلات دوزات عام ونجحات، اش تيوقع لها؟ شنو تتعمركم اورينتاسيون؟ شنو تيتعطى لكم كوم يعني بروسيدور باش ديروا لو شوا ابري لا بروميير اني؟ نورمالمون وي نورمالمون في لافان ديال انا نهضر على لا فيليير ديالي وابخي نخلي واخا يهضر على فيليير، كل واحد يهضر على فيليير ديالو. اوكي دونك بور لاغرونومي المهم في الاخر ديال لابيزا كيعطيو لي ديال و جو بونس لا فيليير اللي كتاخذ لي الناس الاولين في كلاسمون سي توجور لا توبوغرافي. ما عرفتش شحال كل على حسب كل عام شحال كياخذوا ديال الناس. جو بونس سي 50 بيرسون ولا ما عقلتش صراحه على لو نومبر اكزاكت ديال لا بروموسيون ديالنا. ما عقلتش على لو نومبر اكزاكت. ما بين 30 اي 40 داكا. دونك كيبقى كيعطيوك لو شوا ديال لي فيليير. كتكون عندنا لاغرونومي، لا توبوغرافي، لا ميديسين فيترينير et je pense l'industrie agroalimentaire. Il نسيت شي حاجه فكرني عمر. دونك 4 فيليير. 4 فيليير اوكي 4 فيليير. وشنو اختاريتي انت؟ اختاريت لاغرونومي. لاغرونومي انا جي شوازي لاغرونومي. داكور.
دونك في لاغرونومي ابخي في لا دوزيام اني اللي كتكون في ليافي كل مهم لا ميديسين هذوك لا ميديسين فيتيرينير كيبداو خلاص الكورسوس ديالهم الناس ديال لاندستري اغرو اليمونتير اوسي الناس ديال لا توبوغرافي حتى هما كيبداو لا فورماسيون كتبقى لاغرونومي هي اللي فيها بزاف ديال لي فيليير ابخي الوغ لاغرونومي ما عرفتش انا واش كاين شي نوفوتي مازال بارابور العام اللي كنت فيه انا بوغ لا دوزيام اني اغرونومي كنقراو دوزيام اني واحد 200 حنا كنا اون ايتي 200 بيرسون 200 étudiants شحال من عام 200 لا 200 عام 30 هو عام دوزيام اني اون ايتي وي 200 بيرسون كنقراو عاود هذيك لاني اون كومان حتى لاخر العام وكيعطيونا عاود لي فيليير اللي كاينين دونك لي فيليير اللي كانوا عندنا حنا في العام ديالنا في جو بونس اون 2012 جو بونس اون 2012 عطاونا الريورينتاسيون كان فيها لورتيكولتور وكانت لاغرونومي جينيرال وكان الجائر عاود هاد الجائر هي كياخذوها عاود لي الناس كانوا ياخذوها لي الناس اللي مكلاسين مزيان ما عرفتش شحال لو نومبر واش 30 ولا 20 بيرسون ما عقلتش بالضبط المهم هذوك لي بروميير اللي عمرو زعما الجائر كتخاد باغ كلاسمون باغ اوردر دو ميريت دونك على ما فهمت ان لي فيليير اللي كاينين في ليافي من بعد تدوزو عام تاع لابيزا كل واحد تيختار الشعبه او المسلك حسب لي مويان اللي خداهم في لابيزا عندك الحق تختار اللي بغيتي سينو تيعطيوك هما حسب لا مويان ديالك يعني تيولي يمكن ملزوم عليك لو شوا قلت لك غير لا توبوغرافي بوحدها اللي سولون اوردر دو ميريت سينون لي زوتر فيليير اللي طلبتي شي حاجه كيعطيوها لك يعطيوها لك سوا سوف لا توبوغرافي نذكروا باللغه زعما بالعربيه بالنسبه اللي تيتبعوا معنا لاقاش ملي تدخل ليافي تبقى تهضر بلغه يعني نتاع لي تيرم تاع ليافي بالنسبه للتكوين ديال المهندسين كاين مهندس فلاحي مهندس في الطوبوغرافيا في الصناعات الفلاحيه والغذائيه ثم الهندسه القرويه واخيرا السلك الاخر هو تكوين الاطباء في مجال البيطري جيسبر نكون درت لا تراديكسيون هي هذيك بالنسبه اللي قلتي اون فرونسي كاينين عفاك غير نزيد واحد الموداليتي كاينين دي وي موداليتي في لي فيليير جدادين بالنسبه لاغرونومي ما بقاوش فيها 3 فيليير يعني ملي كتدخل دوزيام اني سيكل بريباراتوار في لاغرونومي وكيكون داك لاني بار كلاسمون زادوا جوج ديال زادوا اون فيليير اللي هي لا ليوتيك اي لاكواكولتور غادي لانجينيوري جديد كانت عندنا ديجا كانت عندنا ديجا هاد لا فيليير كانت عندنا غير هي حنايا في لا دوزيام اني فين كتختار ملي كتسالي لا دوزيام اني عاود كتبقى كتختاري اما لورتيكولتور يا اما جو بونس لاغرونومي واقيلا كتبقى كانت عندنا كتبقى لاغرونومي يا اما الجائر وفي هذيك لاغرونومي كاينين عاود دوطخ فيليير اللي ما بينهم لا ليوتيك لاغرو ايكونومي ياك لا بيولو لا برودكسيون فيجيتال برودكسيون انيمال ياك هادشي باقي كاين وكاين يمكن شي حاجه ديال لونفيرونمون ليكولوجي اي ماناجمنت دي زيكو سيستيم ناتورال المهم كاين بزاف ديال لي فيليير هادشي اللي كان نورمال دونك اي لورتيكولتور الا سمحتوا عافاكم هادشي يمكن نلقاوه في لاباج ولا لا بلاتفورم تاع ليافي الا دخلوا له التلاميذ يلقاو هاد لي فيليير ولي برونش اللي تديرهم ليافي في الفورماسيون المهم في لا بلاتفورم ما كاينينش لي فيليير كاملين كاينين غير دوك لي بريمورديالمون باينين بحال لا توبوغرافي جيني رورال لا ليوتيك وداك الشيء مي بحال هكذا حتى كتدخل ليا عاد كتعرف عاد تعرف شنو كاين دونك بحالكم تتستانسوا شي شويه بالدراسه وتتفهموا كي تيقولوا شنو تيوقع في ليافي عاد ديك الساعه تتبقاو تعرفوا بشويه بشويه وتدخلوا ديك الساعه لمجالات كاملين وتختاروا حسب بالنسبه لا فيليير ديالك عمر دونك سي فيليير اللي هي بازي فيها جوج تسميات ياك فيها سيونس جيوماتيك اي انجينيوري توبوغرافيك صافي دير واش اون برونش هذه وحده اون فيليير ولا لا اون سيل فيليير يعني ما كتفرقش ما كتفرقش يعني كتبقى كتقرا في الفيليير دو سيونس جيوماتيك اي انجينيوري توبوغرافيك حتى كتخرج لا فورماسيون اللي كتاخذ او سان د ليافي في هاد لا فيليير هادي
كتعطيك واحد الفورماسيون في لي سيونس جيوماتيك وفي لانجينيوري توبوغرافيك، يعني بجوج فيهم. يعني ملي كتخرج من ليافي كتخرج ان انجينيور جيومتر توبوغراف. توبوغراف. ان انجينيور جيومتر توبوغراف. شنو هو ان انجينيور جيومتر توبوغراف؟ هو واحد لانجينيور كي ميتريز لي سيونس جيوماتيك. لي سيونس جيوماتيك شنو هما؟ لا بغينا نعرفوا لي سيونس جيوماتيك. بالنسبه لي سيونس جيوماتيك كاينه لا توبوغرافي، كاين عندك لا تيلي ديتكسيون، فوتوغراميتري، لا جيوديزي، لاسترونومي، فونسيي، يعني هما بزاف ديال لي سيونس. السيونس دانفورماسيون جيوغرافيك، البيم، السيم، يعني كاع هادو سو سون دي سيونس جيوماتيك. يعني انت نشرح كل وحده فيهم ولا ابخي؟ لا après. لا لا، خليهم تيدخلوا بس خليهمش دابا، خليهم تيدخلوا ليا ويكتشفوا. لا دابخي انك tu as cité هاد لي ديفيرون ماتيير اي فيليير، تتعطي لا بعدا دي هي نظره. ديسيبلين. هاد لي ديسيبلين اون جينيرال تيعرفوا بعدا شنو كاين بعدا، اش كاين في هاد لا برونش اللي كاينه، وديك الساعه يمشيو يبحثوا ويقلبوا على لي زوطر ويديروا ان تي افور بور سافوار بلوس، ولا تيلتحقوا بليا في هذيك الساعه ويعرفوها سور تيران. سا سخا بلوس انتريسون. اللي تيهمهم دابا مثلا كاين اللي تيقول لك عندي باك نتاع العام اللي فات، يعني باك 2019، واش يمكن لي نفع ليا في؟ نو لا، اليافي لاكسي ليها غير باك جديد، يعني ما يمكنش. باك جديد خص يكون عندك هاد العام باك 2020 عاد دخل لها. وي. اوكي، ماشي بحال لي زيكول. سينو سينو يدير باك ليبر. وي، سينو يدير باك ليبر ويدخل اليافي. ولكن كاين عندكم واحد لو سيستيم سي جو مو ترومب با، لو سيكل ماستر اي دكتوراه. صافي دير هاد لو سيكل ماستر اي دكتوراه يمكن لواحد الا قبل لا ليسونس يلتحق بليا في يدير ان ماستر فيها. خاص يكون عنده خاص تكون عنده ليسونس بعدا في سوا في تكون عنده في المات اولا في في المات، الفيزيك، يعني وي في اس ام بي ولا اس ام اي ولا اس ام ا، يعني فالثلاثه ديال لي فيليير هادو اللي كيكونوا وي في لافاك. اولا يكون مثلا خدا ليسونس في لي اس تي ولا ليسونس في لي اس تي كيكمل. عندنا جوج ديال لي فورماسيون ديال الماستر في اليافي. كاين عندك ماستر جي ان اس اس، وكاين ماستر اللي هي والاس جي السيونس جي ديال اف ياك. اي الاس جي جي اف فوالا وي. اكزاكتومون. كيهزو اس جي اف اف اس اس جي اس جي اف اف شنو تيكون فوالا. فيها هذه؟ شنو تعني هاد لي زابريفياسيون عمر؟ اس هي سيونس جيوسباسيال جيوغرافيك، شي حاجه اخرى. المهم انا ما عرفتش بزاف، ما عرفتش وي دابا لي زابريفياسيون كاينين، مي هما وي دي ماستر في الدومين ديال لا توبوغرافي، يعني تيقراو في لي ديبارتمون ديالنا وداكشي. هي ولا جي ان اس اس. بالنسبه لي ماستر النومبر اللي كياخذوا هاد لي ماستر هذا كيتراوح ما بين 12 حتى ل 15، يعني لو ما كيهزوش ماكسيموم بزاف. 15 ايتيديون اللي تيتقبلوا بالليسونس ديالهم، دونك ليميتي بالليسونس. بزاف، ليميتي بزاف الليسونس. وي وي فوالا. يقدر مثلا ان ايتيديو مثلا كان تكنيسيان سبيسياليزي في لا توبوغرافي، وي يمشي يدير ليسونس فوندامونتال ولا ليسونس في لينيس ولا في لافاك. ابخي وي كيدوز كيدفع السيكل ماستر وتيتخرج ان ماستر اللي كتفورمي ليافي، هو واحد ليكيفالونس لانجينيور جيومتر توبوغراف مزيانه يعني. هذه. سي اون اوكازيون لانه غاطا يديرها من الباك تيمشي وي يوجد لها فوالا. اوترومون، ياخذ لا ليسونس ويرجع. كيف قلتي عوال الدري الا ما قبلوكش لا توبوغرافي غادي تمشي تقاتل وترجع ليا في باش تدخل. وي دونك بنادم الا فوالا. بغى واحد ليكول ولا واحد لانستيتيو راه تيقلب على جميع لي سوليسيون بانه باش يدخل لها. واحد القضيه حتى هي بارمي لي شوز اللي هما بلوز امبورطونت في ليافي هما لي ستاج اي لي فورماسيون. ممكن تعطيونا اون ايدي سور هاد لو فولي تاع لي ستاج وعدد السنوات اللي تتساليوها باش تخرج انجينيور ما بين لا بيزا حتى تخرج انجينيور؟ كومبيان داني؟ جو بونس 5 ans pour l'instant toujours. اكزاكتومون 5 ans 5. كانت 5 ans. شحال هذه؟ كانت 6 دابا Ils مزيان مي 5 ans راه مزيانه. دابا ولات 5 ولات 2 سيكل بريباراتوار 3 سيكل دانجينيور. 3 ans انا supplémentaires. غنهضر على لي ستاج. وي فوالا. لي ستاج وي غنهضر على لي ستاج المهم فاش كتسالي ابيزا وكيخرج الكلاسمون فينال وكتعرف لي كيخرج الكلاسمون فينال، كترجعوا لابيزا. يعني اللي نجح كيرجع يقرا مثلا مازال واحد اون سيمين ديال الفرونسي، كتقرا الفرونسي، ومن موراها كدوز واحد ستاج سميتو ستاج ديكوفير د لا ناتور في اون سيمين. كيحطوك في واحد الريجيون زعما على حسب العام ديالك. انا غنهضر على العام ديالي، كانت جاتنا في افران، يعني لي زونفيرون ديال وي افران.
كيحطوك في ان بوين داريفي، ان بوين ديبار بلوتو باردون، ان Oui, بوين ديبار، وتيكون داك ليتينيرير سيلون 6 جور. يعني كيعطيوك ان بوين ديبار في ذاك النهار وفي وبوين داريفي، يعني كيخصك تمشي من داك oui. البوين ديبار وتوصل للبوين داريفي ديالك. مي Pendant 6 او jours. كور ديال هاد مي او كور ديال هاد الديبلاسمون هذا في داك النهار تيكون عندك دي كوليكسيون اللي خصك تجمعهم، سواء في الزولوجي، سواء في البوتانيك، سواء في داكشي اللي طلبوا منك، سواء في لا جيولوجي. يعني كيخصك تجمع دي كوليكسيون داك النهار، وكتصاوب ان رابور لشاك ماتيير. يعني كيكون عندك 4، يعني لا سوسيولوجي، كتكون عندك البيولوجي انيمال وبيولوجي فيجيتال ولا جيولوجي. كيخصك تصاوب لهم واحد الرابور كوتيديان في النهار الاول، مثلا ان Oui, رابور في النهار الاول. عاوتاني داك البوين داريفي ديال النهار الاول هو البوين ديبار ديال النهار الثاني. والبرانسيب هو انك تريب كتدي معاك زعما لي طونط ديالك، الساك دو كوشاج oui. وداكشي كامل. اذا كنتي لقيتي اون ريجيون ديال فيلاج ولا شي حاجه، كتقدر تبات في شي جامع ولا في الدار ولا عند شي وحدين. مي الا ما كانش مثلا جاتك ان بوين داريفي في اون فوري ولا الاك ولا شي حاجه بحال هكا، كتقدر زعما تريبي وتبات تما زعما تتكونوا بوحدكم ولا اون جروب؟ كنكونوا ان جروب فيه 13 حتى 14 ديال الناس، يعني ما عندك باش دوك مزيان ما ما تخافش. كي جاتك التجربه فاطمه من درتيها في حنا في العام ديالنا سيتي 10 جور ماشي 6 جور، 10 10 جور. جور؟ وكان عندنا كانت عندنا في بركان، آه. ديال بركان بلوتو. دونك كان عندنا شاك جور خصنا نباتو في الدوار avec GPS, les coordonnées وي topographiques ديال كارتوغرافي كاع les éléments pour respecter l'itinéraire اللي عطاوك باش ما تباتش في شي بلاصه اخرى من غير. وحنا كانوا كيقولوا لنا الديور ما تباتوش فيهم، واخا يجيو عندكم الناس وي يقول لكم يلاه هو باتوا عندكم فوالا انتردي. دونك تبات في مدرسه ولا في جامع، ولا ما لقيتيش تبات برا. دونك برا مزيان. ايكيب في ديتونت بالماكله ديالنا. كانت جو مغابيل تري بيان واحد النهار سيتي جو بونس لو 5 جور ولا وصلنا لدوار بقينا فيه حتى شي حد. هو كاين في الخريطه ديجا ولكن حتى شي حد ما كاين. على الدوار الواقع قوي. ما كاين والو. ايفازيون. عندنا ما نديرو، ما لقيناش الماء، سالا لينا الماء، سالا لينا ما صافي. وصلنا تما وحنا وكملنا لو تراجي الدوار الاخر ديال لا جورني سويفونت. بتنا في يمكن وصلنا حتى شي 7 ولا 8 ديال الليل. مي مي هو صراحه في الوقت زوين في بزاف. داك الساعه كان صعيب شويه الحال. المهم مع داك الثقل ومع بزاف ديال لي كونديسيون صعد ولي رابور وشحال من حاجه مهم، ولكن من بعد كتبقى حاجه زوينه. يعني ودخلنا تتبرد. وي مزيان فوالا واحد واحد لا جورني دخلنا في طلعنا لواحد الغابه، و الجي بي اس ما بقاش خدام، ما عرفنا ما بقيناش وي عارفين فوالا واش. حتى نفس الحاجه. المهم وصلنا عاود وصلنا حتى شي 8 ديال الليل ولا فريمون. المهم دي زافونتور صراحه ما يمكنش دوزهم في شي بلاصه من غير ليافي. وهاد لو فريمون ستاج سي سي ان بارمي لي ستاج يعني ستاج زوين دونك هادو بزاف parmi صراحه. les premiers stages اللي تيدوزوهم les élèves ingénieurs les étudiants تاع l'IAV وفريمون راه ستاج واحد تيكون وي راه سي كالكولي et c'est bien préparé لاقاش راه تيوجدوا لو فيتور انجينيور لو تيران. وفي الاول تيحسب هذا بانه عيان، مي راه تاخذوا شي دي نوسيون دو باز انكرويابل سور لو تيران تاع لي زوتي ليسبري دو جروب تمشيو في الليل في النهار. دونك راه كنسيبلي لوبجيكتيف بيداغوجيك من هاد لي ستاج. دونك بالنسبه ابار لي ستاج كاين دوطخ ستاج من غير هاد لا بروميير اني؟ وي انا نكمل لك. وي كنا المهم نقول لك هذا لو ستاج هذا كيمكنك انك تعتمد على راسك المهم تجيري لو طون، تجيري لا نوريتور ديالك، وتجيري الماء ديالك. يعني اي حاجه كيخصك تقسمها مزيان على دوك لي سيجور ديالك. مي ابري وي منين كترجع من ستاج كترجع كيعطيك واحد 3 جور انك زعما ترتاح منها. وابري كتدخل تقرا الفرونسي. الفرونسي فيها ان موا تيجيو وي لي بروف ديال الانستيتو فرونسيز هما اللي كيعطيوك هاد لي كور هذا دورون هاد لو موا كامل.
يعني فاش وي كتسالي هاد لي كور هادو صافي راه لابيزا سالات كيخصنا غير لافيكتاسيون كيعطيوك واحد لي بابي دورينتاسيون ولا لي فيش وي دورينتاسيون و لي ستوديون كيعمروا لي شوا ديالهم سولون الكلاسمون ديالهم وسولون لي شوا ديالهم وي كدوز من موراها ان موا وكي افيكتيو لي زيتيديون هادو مثلا 30 داروا لا توبوغرافي 50 فيترينير 50 اندستري اغرو اليمونتير اي لو ريست كامل تيدير لاغرونومي البرومو ديالنا كان شي 180 ايتيديون لي لاغرونومي يعني في وي لي زونفيرون هكا 100 حتى 200 180 حتى 200 في الدوزيام اني كل فيليير كتقرا زعما على حساب الفورماسيون اللي ولي ماتيغ اللي مخولين ليها في لا فان ديال هاد لا دوزيام اني كيكون واحد لو ستاج هاد لو ستاج وي هذا تيكون كوما بين كاع لي فيليير يعني كاع لي فيليير تيدوزو هاد لو ستاج وتيكون باغ وي تخينوم ماشي بحال لابيزا تيكون جروب فيه 14 جروب دابا كيكون تيكون باغ باغ تخينوم 3 par 3, voilà. Tu comptes par 3 un étudiant de chaque filière. يعني كيكون un étudiant مثلا topographe, un étudiant vétérinaire, un étudiant agronomie. Ou là, un étudiant en industrie agroalimentaire, ou là en vétérinaire, ou là وي en moyenne تيكون un étudiant de chaque filière. 3 تيكون في هذا le stage 3 هذا فيليير 12 وي 12 3 filières. تيكون في هذا لو ستاج 12 نهار يعني 2 سيمين تقريبا وي كيبداو يديوك لان فيلاج في دي ريجيون رورال كيحطوك فيه وي وتيطلبوا منك عاوتاني دي كوليكسيون دي روبورتاج وي مع لي فيلاجوا مع لي زاغريكولتور ديال ديك لا ريجيون وكيطلبوا منك تسول على الالفاج وداكشي كامل اي ابخي فاش كتسالي من داك لو ستاج كتبقى تصاوب ان بروفيل ولا اون كارت ديال بالنسبه ليتيديون توبوغراف يقدر يصاوب ان بروفيل ولا اون كارت لذاك الريجيون حيت كتكون قريت شي دي المشالة وي نوسيون ديال لا كارتوغرافي بالنسبه نهضر على الفيليير ديالي لي ستاج في 3 اني كندوز ان ستاج في لانيف سي اف سي سي اللي هو الكاداستر هي لاجونس ناسيونال دو كاداستر اي كونسيرفاسيون فونسيير فونسيير وي المحافظه العقاريه العقارية كندوزو ان وي فوالا هاد لو ستاج هذا كيكون فيه 3 سيمين يعني كتمشي تطبق فيه دوك لي برينسيپ فوندامونتال ديال لا توبوغرافي حيت هو بروميير اني سيكل دانجينيور ديك 3 اني ديالنا هي بروميير اني سيكل دانجينيور كتمشي كتطبق كاع لي برينسيپ فوندامونتال اللي وي تعلمتيهم انت ديال لا توبوغرافي كتطبقهم في داك الكاداستر يعني لا ديوري ديالو كان 3 موا وي ابخي فاش كنطلعوا كاتريام اني تيكون عندنا ان ستاج دو بروفيسيوناليزاسيون يعني كيكون سميتو هكا تيكون سوا في لينام ديال المكناس او لا وي في الكومبلكس اورتيكول داكادير يعني على حساب لاني واحد لو ستاج فيه ان موا تعدوك لو تيران كتعلم كاع لي نوسيون زعما كاع دوك هاد لو ستاج هذا هو اللي كيمكن لك انك تكون ان انجينيور جيومتر توبوغراف من الكاتريام اني وي يعني كدير فيه كاع داكشي اللي بغيتيه ديغون ديك 2 زون ديال السيكل دانجينيور وي من موراها ملي كترجع عاوتاني كيكونوا لي سوتونس ديال هذا الستاج هذا منين كطلع 5 اني تيكون واحد لو ستاج قبل من القرايه كيسمى وي ستاج دونتربريز يعني كدير ان ستاج في اون انتربريز سوا في مدينتك ولا اون اوتر فيل ولا في الرباط ولا فيما بغيتي كيكون فيه حتى هو ان موا كتخدم مع اون انتربريز كدير معاهم كتخدم معاهم كوم وي ان انجينيور توبوغراف ملي اكزاكتومون كتصافي كتدخل تقرا الديرنيي سيمستر ديالك صافي ملي وي كتقراه وكتسالي وكتنجح فيها السيمستر الثاني كيكون بي اف او سي ان بروجي دو فان ديتود مشروع وي نهايه الدراسه هذا البروجي دو فان ديتود تيكون فيه ان ستاج حتى هو يعني فورماسيون في اليافي راه براتيك بزاف براتيك على اكثر من انها تيوريك التيوريك فوالا دونك و ميم طون لو بروجي دو فان ديتود هو لو بروجي باش دير لا سوتونونس باش تخرج وي انجينيور ابخي فوالا وكور ديال لي كور ديالك يعني انت كتقرا في ديك الفورماسيون ديالك انت كتقرا وي وانت كتقرا انت كدوز لي تي بي يعني انت كدوز لي تي بي ولا ستاج باش انك كتخرج ان فري انجينيور كيف ما تنقولوا ان لي انجينيور ديال لافي سون دي انجينيور دو تيران
ماشي دي وي زانجينيور دو بيرو. فوالا هي دونك هذا هو اللي درت فاطمه. شكرا عمر على هذه اللمحه يعني العامه وبلا ديتاي على شنو تيوقع في ليافي اكزاكتومون بوغ لي ستوديون ولا لي زيليف انجينيور اللي تيخدموا لا براتيك اكثر من لا تيوري. يعني سو سون دي انجينيور دو تيران مي تيخرجوا حتى ابخي لومبوش ديالهم هنا باش هذه يمكن تنفعنا. فاطمه ديك من تخرجتي من ليافي كيف لقيتي الافاق نتاع ليافي في عالم الشغل؟ واش فضلتي تخدمي يعني في شي انتربريز ولا تخدمي في شي بوست فونكسيونير مع الدوله ولا فكرتي انك تخدمي شي حاجه ديالك وتخرجي بها في الدومين؟ وسورتو تهضري لنا على لا برونش ولا سبيسياليتي ديالك اللي هي قليل اللي يمكن تيتبعها بيزاجيست. دونك عطيني لمحه عليها نفهموها شي شويه معاك. داكوغ دونك غادي نزيد واحد الاضافه اللي قال السي عمر على لي ستاج. حنا وي الستاج في الاخر ديال اليبوك في الفيزا كانوا عندنا دو ستاج دو لا ناتور وستاج واحد اخر ديال ليكسبلواتاسيون. هذاك ليكسبلواتاسيون كانوا كاين اللي كيدوزو في برا في فرنسا كاين اللي كيدوزو هنا فرنسا. وي ستاج سي حيدوه انولي كيشهروا انولي يعني بيان دوماج سي يا بيان دوماج دوماج. صراحه سي بيان دوماج دونك لي والله ستاج كان واحد كلهم لي ستاج كلهم في المغرب انتم تستفتوا يمكن من لي وي ستاج على برا؟ كان ستاج ديال لافيزا كان ستاج في فرنسا ولا على حسب اللي اختار اللي وي بغى المغرب كيدوز في المغرب اللي بغى فرنسا كيدوز فرنسا. دونك نهضر على لا فيليير ديالي بغي نقول لك لي زوبورتونيتي ديال لوريا ليافي ابخي ملي كيخرج من ليافي شنو وي لا فيليير ديالي انا تبعت لاغرونومي اي بوي وي في لاغرونومي اختاريت لورتيكولتور. l'horticulture c'est une branche كما قلنا في الاول كتقرا في لانكس اكادير. اكادير كاين مازال 3 برونش في l'horticulture. كاين لا فيتياتري هي لا ميديسين دي بلانت وكاين l'horticulture هي l'horticulture هي الفلاحه ديال بصح زعما لي زيكسبلوطاسيون لا برودكسيون ليكسبورطاسيون اكسيتيرا. اي بوي l'architecture de paysage. اي l'architecture de paysage هي لا فيليير اللي اختاريت انا بالعربيه شنو تنقولوا لها فاطمه؟ هندسه هندسة تنسيق الحدائق ولا ما كنعرفش. وي لي تام ان بتي بو لا ماجوريتي دي تام المنظرية الهندسة المنظرية المنظر. دونك الهندسة المنظرية تهضر بالبيزاج. هذا هو ديال التخصص اللي البيز. درتي في الاخر. هذا هو التخصص. الوغ كيما قلت لك كتختار لاغرونوم لورتيكولتور بي في لورتيكولتور كنقراو عاود اون اني اون كومان في اكادير. ملي كتسالي هذيك لاني اللي هي كتكون لا 3 اني ديالنا كتسالي كيعطيوك لي فيليير اللي تعمرهم سوا لا فيتياتري سوا لورتيكولتور سوا بيزاج. تما عاود كيبداو يتفرقوا سولون لوردر دو ميريت وسولون شحال من واحد طالب لي ماتيغ. نورمالمون لي ماتيغ في الكلاسمون ديالهم كاملين بحال غير سولون الا طلبوا بزاف بيزاج كتكلاصا بيزاج بزاف المهم بحال وي نورمالمون في بيزاج حنا ولا بروموسيون اللي قبل لنا شي 4 ولا 5 ديال لي برومو كانت بيزاج هي لا بروميير فيليير وكنتخرجوا 15 بيرسون باغ ان. دونك 15 بيرسون في 15 انجينيور بيزاجيست باغ ان في المغرب كامل. ليافي هي لا سول ايكول بحال لا توبوغرافي سي لا سول ايكول اللي كدير لي انجينيور بيزاجيست. وي لي انجينيور بيزاجيست نورمالمون في لو ديبلوم ديالنا عندنا انجينيور اغرونوم اوبسيون اركيتكتور دو بيزاج. دونك انجينيور اغرونوم هو لو le تيتر titre c'est ingénieur agronome وي et c'est la filière c'est architecture de paysage. وي شنو شنو لي زافونتاج ديال لاغرونومي كامله زعما اي كومبري لا توبوغرافي وكلشي هو اننا كنقراو كلشي كاع اللي حنا دابا هضرنا على لي ماتيغ اللي كيتقراو في لا بيزا ما هضرناش على لي ماتيغ اللي كيتقراو في لي في لي كاترون الاخرين. دونك كنقراو كلشي حنا بوغ لاغرونومي كنقراو كلشي كنقراو سيونس دو سول لا فيرتيليزاسيون لا فيرتيغاسيون les biologies, les maladies, les insectes, les espèces d'ornements pour nous les paysagistes, les espèces d'horticulture, les arbres fruitiers, l'arrosage. قرينا مهم même ce كانوا كيسميوها ديال السيونس ديال الميتيو
ديال زعما لا بلوفيوميتري اكسيتيرا وي لي بوزوان ديال لي كولتور اون ماتيير دو لو الفيرتيغاسيون اكسيتيرا دونك قرينا بزاف ديال لي شوز يعني اي حاجه عندها علاقه بعلم اغرونوم الزراعه ياك اي حاجه عندها اكزاكت بعلم الزراعه من ما في الارض مزيان ما في مزيان الارض وما بين السماء والارض حتى هي دونك تدير ما بين السماء والارض هي الصعيده الحق ديالها كل شيء دونك انجينيور اغرونوم فين ما حطيتي دابا انا جو سوي بيزاجيست نقدر نخدم في لا بانك نقدر نخدم فين ما لينيسياسيون لهذاك الطومي اللي غادي ندير فيه عندي بريسك كتقرا لي نوسيون دو باز ديال كلشي كل شيء وي ديال كلشي مثلا بوغ نو لي بيزاجيست حنا نورمالمون قرينا في ليافي قرينا ميم لا فواغي قرينا لي ريفيتمون قرينا المهم كلشي داكشي ديال زعما تو سكي كونسيرن لاميناجمون اكستيريور ابار لاغرونومي اللي بوحدها اللي قريناها في دوزيام اني في تخوازيام اني دونك كلشي دونك كتخرج انجينيور بوليفالون tu Donc, peux t'adapter le diplôme ديالها d'ingénieur دارت سوتونونس في مستوى مزيان المرحله اللي موراها شنو دارت كيفاش قلبتي على الخدمه شنو بالك تخدمي لي زوفر اللي كاينين في لو مارشي دومبلوا في المغرب ولا على لترونجي اوسي واش كاينين دي لوريات يخرجوا لترونجي انجينيور ممكن تهضروا لنا على الشوماج واش تي شومي وشي وحدين من عندكم ولا لا باغ كونطخ لا بروموسيون كامله تتلقى ذاتها وتتخدم وي فاطمه pour le chômage, je pense que c'est un choix. Pour l'IAViste, le chômage, c'est un choix. Il y a 3 ans, 4 ans guerre. 3 ans guerre. يا اما ما بغاش يمشي لمدينه اخرى يا اما بوغ لي في يا اما تزوجات يا اما انا هادو هما لي زعما لي سيركونستانس اللي كنعرف اما انجينيور في يافي ما زعما سولون لي كونيسونس ديالي والناس اللي كنعرف راه ما عمري ما لقيت بعدا لا بروموسيون ديالي كامله خدمات لا بروموسيون ميم هذه اللي دابا في ميم في الخدمه كنتلاقى ناس يلاه تخرجوا في 2018 خدامين ما كاينش جو بونس هذا المشكل ديال الشوماج ما كاينش جو بونس الحمد لله الحمد لله حيت ما كايناش كونكورونس في الدومين دومبلوا فهمتي كاين بزاف ديال لي زوفر وما كاينش ترو دانجينيور اللي كيشغلوا اكزاكتوم 15 مثلا تقول 15 باغون سون دي سبيسياليست باغ اكزومبل راه كلهم يتفرقوا يعلموا على لي ريجيون راه كل واحد يخدم في ريجيون وحده هذه لا موندر دي شوز كاين ان بوزوان كاين لي بوزوان في كاين لا دوموند بزاف فوالا ابخي خدمتي ديريكتومون لا انا جي بوستولي بور ان ستاج وي ديجا لا فيزيون ديالي كانت في الاول هي انني نتخرج ابخي نخدم في بيرو ديتود بور ديجا ميتريزي شنو كاين في لو مارشي دومبلوا او نيفو دي زيتود عاد ندوز لا براتيك اللي هي لونتربريز كي في لا رياليزاسيون دونك بديت ستاج في بيرو ديتود ابخي خدمت معاهم 4 من بعد حبست وبديت في لونتربريز باش نشوف لو فولي رياليزاسيون عاود شنو فيه و actuellement كما قلت لكم je suis encore avec هذاك l'entreprise qui fait la réalisation et en même temps je في cela كما قلت لكم يعني راه باش تاخذ لو ديبلوم من ليافي يعني ساهل انك تخدم كاين بزاف ديال لوبورتونيتي بزاف دابا انا اكطوالمون في بوست وكتلقى لي زوفر surtout avec l'expérience surtout avec le besoin اللي كاين بزاف ولا سبيسياليتي ما كاينينش الناس بزاف اللي دايرين هذيك لا سبيسياليتي كتلقى شي حاجه اللي كلشي عنده هذاك لو ميم ديبلوم انك تعطي لو سافوار ولا سافوار فير ديالك مثلا اترافير لي فورماسيون اللي تدير لي بيجازيست او نيفو دي مينيستير هنا في المغرب او ميم طون القضيه الكابيني كي جاتك الفكره انك تدخلي لهذا لو مون نتاع ان كابيني اللي هو بريفي اللي يمكن نقولوا انه داخل في الدومين نتاع لونتربرونيا لونتربريز بيرسونيل داكور كما قال مسيو عمر توتالور قال لك راه الانجينيور ديال ليافي سي ان انجينيور دو تيرا بعدا ملي كتخدم في البيرو ديتود وكتلقى راسك علاش كاملين دو ا tu fais la présentation tu fais beaucoup de choses وكتلقى راسك انك توي زعما عندك واحد الكميه ديال الاكسبيريونس و توي ريسبونسابل كتقول علاش ما نديرش راسي نبقى خدام مع الناس وما ندير راسي حيت كتلقى راسك كدير لي طاش دو ا يعني لي طاش كاملين كديرهم
برافو هذا هو Ou l'esprit l'ingénieur, تاعي. Anna, pour moi, l'ingénieur, merci beaucoup. Euh, في كاع لي دومين المهم سورتو في لاغرونومي وفي لو دومين زعما لي زانجينيور ديال ليافي il vaut mieux Mhm. الواحد يخدم ولكن يفكر يدير لو بروجي ديالو حيت اوني Personnel. زعما اوني كابابل باش اننا نديرو لا جيستيون ديال كيتعطى لك ان بروجي دو ا زد tu fais la gestion ديال لي ريسورس humaines tu fais la gestion ديال لي مويان اللي عندك وكلشي يعني كتلقى راسك Oui. انك tu es ودير حتى compétent l'étude pour sur faire tout le ce que terrain. tu veux Oui. اللهم ندير الحاجه ديالي ونخدم هذه donc الخدمه نفس الخدمه. ما دير حاجه ديالك même si en parallèle في le début c'est un peu c'est trop difficile حيت Difficile. خصك Oui, oui. راك عارف C'est pas اوني او facile. ماروك خصك شي حد C'est pas facile. يديك شويه بشويه مي بور لانجينيور هاد ليدي ما يبقاش الواحد La يفكر volonté. فكر محدود دابا غير حنا لي ميدسان فيتيرينير راه كاين ديالي انا داروا لي كابيني ديالهم مشاو مزيان الحمد لله وكاينين دي زوطخ ايزون شوازي ليطا ومشاو جلسوا في ليطا على حساب ليسبري ديال كل واحد تاع بنادم بور مو انا كيكون انجينيور هي دي بروفيل اكزاكتومون. قلنا ان كل اكزاكتومون واحد عنده ليسبري دو بريباراسيون في لي زيتود ديالو في لي كور. دونك كاين اللي تيحماق يكون ان فونكسيونير، كاين اللي تيبغي يكون سالاري، وكاين اللي تيبغي يكون شاف دونتربريز ولا جيرون تاع كابيني. بالنسبه لك عمر، سميتي لا فيزيون ديالك في المستقبل ابخي لو ديبلوم تاع انجينيور ديتا؟ المهم بالنسبه غنهضر غير على واحد لو بوين قبل زعما ما نقول بروجي بروفيسيونيل وي ديالي. كيف ما قالت اخت فاطمه باللي راه لانجينيور جيومتر توبوغراف لانجينيور دي افي بلوتو او سان دو لا فورماسيون ديالو كياخذ دي فورماسيون باراليل، يعني ماشي بريمورديال في الميتي ولكن سكوندير، بحال جيستيون ديال بروجي، بحال الكونتابيليتي، فهمتيني؟ وي يعني ملي غادي تخرج للدومين دومبلوا يعني انت ديجا تو ابري انت ديجا هاد لي نوسيون. وي فوالا، يعني عارف عندك واحد لا فيزيون على هاد لي دومين هادو. يعني الفورماسيون او سان ديال ليافي كتمكن لك انك منين تخرج للدومين دومبلو ما يكونش عندك ان بروبليم ديال لا جيستيون ولا ديال وي انك تلقى ان بوست. المهم بالنسبه للبروجي ديالي ان شاء الله فاش غادي نتخرج انا انجينيور جيومتر توبوغراف بلوتو اون 2023 23. وي وي 2023 ما بقى والو، غمض عينيك هي دازت. مابقاش بصح. الله يكمل بخير، الله يكمل عليك بخير. ان شاء الله يا ربي، شكرا. كنفكر انني زعما بوغ الا كانت اون ايكيفالونس ا ليترونجي ان شاء الله بلوتو في كندا، كنفكر زعما نزيد اون ايكيفالونس بوغ زعما افوار اون اوتر ديبلوم ديال كندا اي ابخي وي نقدر نخدم مع ليطا واحد 3 ans ولا 4 ans pour après l'expérience اللي هي pour après l'expérience وبور زعما انك تاخذ واحد الفيزيون على الدومين دومبلوا كيفاش داير وكيفاش تو ابري لي نوسيون ديال لا توبوغرافي. مي ابري هاد 3 ans هاد لي 4 ans كنفكر انني نحل اون انتربريز ولا ان بيرو ديتود ديالي. هذا هو هذا هو. البروجي. دونك تقريبا سي جو ما ترومب با لا ماجوريتي نتاع لي لوريا ولا لي لوريات نتاع ليافي تيبداو في الاول يخدموا سوا في دي زونتربريز سوا مع ليطا، تياخذوا ليكسبرتيز في هذا الدومين مزيان، تيدخلوا رجليهم وتيحطوها مزيان، ابري يل سو لونس ان بروجي ديالهم باش يعطيو لا كاليتي ويكون عندهم بعدا حتى لا كليونتيل في لو بيرو ديتود اللي داروا. و اترافير لو ترافاي اللي تديروا لي ستاج تجبدوا لي كليان دون فاسون انديريكت. شنو لا كومبيتونس ديالكم تيبان حنا تيديكم في لو ترافاي ملي تكونوا خدامين. دونك اون فوا تدير شي حاجه بريفي غادي يجي عندك لا بيرسون اللي هو كونسيرني باش يخدم معاك ديريكتومون. فريمون شوقتونا لهاد لي فورماسيون لهاد لو باركور ديال ليافي، سي تري تري انتريسون. و بيان سور كي قلتو ما يمكنش تقرا هادشي كامل وما تخرجش انك ان نوم ولا اون فام دو تيرا اللي هو كابابل دو جيري لي بروجي ديالو بيرسونيلمون. تبارك الله عليكم وتبارك الله حتى اللي يعني برافو حتى لا فورماسيون اللي تلقاوها من طرف لي بروف وغراس لو ديفلوبمون ديالكم بيرسونيل اللي تزيدوا نتوما تطوروه بيديكم. دونك بقى واحد لو فولي ما هضرناش عليه فيت في نهضروا عليه الا كان ممكن على البارا يونيفرسيتير، سميتو لي زاكتيفيتي اللي تديروا عندكم. ما هضرناش في هذه، هذا هو لو فولي اللي بقى ابخي اون كلوتور.
غنهضر على الباراسكولير ولا البارا يونيفرسيتير. بالنسبه ليا في ما يمكنش انك تكون كتقرا غير كتقرا، حيت انا انجينيور اللي غير كيقرا راه فريمون زعما غيخرج خاصو او موان يكون انتغري شويه في الباراسكولير. بالنسبه Exactement. للباراسكولير ديال ليا في كاينين لي زاسوسياسيون ديال لي فيليير، يعني شاك Oui, فيليير بحال مثلا لا توبوغرافي عندهم لاسوسياسيون ماروكان دي ستوديون توبوغراف، l'agronomie عندهم l'association marocaine des étudiants en agronomie. كاع chaque filière عندهم une association. هاد l'association هادي شنو كدير؟ يعني كتنظم des événements sociaux, des événements parascolaires. يعني الباراسكولير في ليافي est plein ماشي انك موجود. تدخل وي فوالا موجود بزاف. ودايوغ يعني ابار هاد لي زاسوسياسيون دو فيليير كاينين لي كلوب، كاينه ليناكتوس، كاينه الجلام، كاين اي في ارت، يعني كاينين دي كلوب اللي كيمكنوا لك انك تنظم دي زيفينمون، تشارك في دي كومبيتيسيون Oui, انترناسيونال، دي كومبيتيسيون دانفورماتيك، دي كومبيتيسيون دو كولتور يعني. وكاين لي كلوب اللي عندهم علاقه بلا كولتور، تو سكي كونسيرن زعما فورماسيون باراسكولير كيف ما كنقولوا، يعني كتاخذ دي oui. فورماسيون ا بارتير داك الباراسكولير اللي نتايا كتمارسو في ديك في اليافي وتتكون يعني. active. أنا جو سي بيان بأن لي زيستيديون تعجبهم يorganiزيو دي زيفينمون يكونوا وي فوالا توجور وتتشاركوا يمكن حتى مع دوطخ زيكول تديروا باغ اكزومبل دي سي با دي tournoi d'âme. كومبيتيسيون على ياك لي زولمبياد اي تو وي تتسيستي من هادشي فوالا فاطمه. Tu te rappelles de quelque chose بالبارا يونيفرسيتير اللي بقات ماركي عندنا في كانت طابعك؟ عندنا tournoi d'amitié، ما عرفتش واش باقيين وي كيديروها فوالا ولا مابقاش. وي باقا كدار ان شاء الله. داكور. دونك حافظتوا على التقاليد ليافي توجور ليافي محافظه على كاين التقاليد ديالها. كاينين غير اون سول رومارك نسيتها. وي كاينه غون تورنوا داميتي، كاين يافي ستودنت داي، كاين عندك لي فوروم ديال لي فيليير، يعني شاك فيليير كتنظم ان فوروم اللي هو ابور بيت ديال الرونكونتر ديال لي لوريا والفالوريزاسيون ديال لي ميتيي. وكاين دي بروجي، كاينين دي زيفينمون بحال مثلا لوي مارس، بحال مثلا وي راس العام، يعني كاع اي ايفينمون، ايفينمون سواء يعني كان اي ناسيونال ولا اوكازيون. انترناسيونال تستغلوها وديروا فيها دي وي زيفينمون فوالا ديالكم لي في ليافي. زيفينمون سوا كيكونوا دي سواري، سوا دي كونفيرونس، سوا دي يعني كل ايفينمون وليدة ديالو. احنا غادي نتسناوكم تعرضوا علينا لي زيفينمون تاع العام ان الجاي ان شاء شاء الله الله 2022 2021 اون سوغا ان شاء الله بريزون. وتفاطمه تجي باش كوم لوريات تاع ليافي لقاش زوينه ان داك شاء لو الله. ليا اللي تيبقى وي لوريا ولا لانجينيور ليي لي زونسيان ولا مع لي نوفو لوريا تيبقى داك ليشونج دائما زوين. وهذا الشيء اللي درنا اليوم غراس افو. تشكركم بزاف صراحه ان فريمون استفدت انا بيرسونيلمون معكم في هاد لي شوا ولي فيليير لي ديسيبلين اللي كاينه كامل في ليافي. سي تري انتريسون و جو سوي فيير من هذا لو شومان ديالكم تبارك الله. اون هذيك جونيس ماروكان تبارك الله عليكم والله العظيم سانسيرمون. ميرسي Vous êtes بوكو. vraiment une fierté de notre pays. بغيت غير اون سيل كاستيون هنا شفتها، قال لك اسكو سي Est-ce ليكول que اوفر دي l'école زوبورتون. وي غادي نجاوب. كيكونوا دي دوبل ديبلوماسيون او سان ديال Oui, ليافي، يعني كيمكن لك انك دير دوبل ديبلوماسيون، ولكن ماشي في لي فيليير كاملين. بحال مثلا دابا الاركيتكتور بي لورتيكولتور كاينه فيها دوبل ديبلوماسيون، جيني رورال oui, كاينه فيها دوبل ديبلوماسيون، مثلا الفيترينير يمكن انه يدير سبيسياليتي برا. بالنسبه لا توبوغرافي يمكن يدير البي اف برا، يعني كاينين دي زوفر اللي كيخليوك انك تمشي لبرا، oui. يعني لو شوا ديالك كيحدد واش انك تبقى في المغرب او لا تمشي على برا، يعني انت اللي كتختار. دونك كاين لي زوفر تاع ليترونجي، كاين لي زوفر في المغرب. دونك التالي وي تتبقى اش باغي فوالا دير، واش تكمل على ليترونجي ولا تبقى هنا. دونك لو شوا توجور اليي باغ لانجينيور هو اللي يديسيدي لا في ديالو فين غادي يكملها بروفيسيونيل. صراحة ما سخيناش بكم صراحة، كان نقاش شيق والله تبارك الله عليكم. On aimerait bien نتلاقاو في d'autres occasions après le déconfinement pour quelque chose اللي نقدروا نديروها sur terrain، يعني نديروها ريال ونديروها avec la ان شاء présence الله نتاع ان شاء soit الله. élèves soit étudiants. آخر كلمة تبقى لكم نختموا بها هذا اللقاء المباشر، وتنشكروا المتتبعين كاملين تاع الصفحة نتاع ايس
وتنشكر بزاف عبد الرحمن الدكالي اللي تيسهر على هاد لي لايف ديالهم بلا كرياسيون ديالهم بلا سونوريزا اي تو. ميرسي بوكو عبد الرحمن من الجلود الخفاء. Aussi, je tiens à remercier Amal Ouhabi, la secrétaire de l'association, parce que c'est grâce à elle qu'on a créé les affiches ديالنا وتنبوبليوهم في la page Facebook. Donc كاين دي جون تا هما تبارك الله موتيفي ودابا ملي تيسمعوكم تزيدوا تزيد لا موتيفاسيون ديالهم. دونك الكلمه لكم سي عمر لاله فاطمه بوغ الناس اللي متبعين لو لايف ديالنا. المهم لي فام دافور دونك اول حاجه كنبغي نقول للناس اللي عندهم الباك يركزوا قرايتهم مزيان ويجيبوا دو تري بون نوت سورتو في الناسيونال ان شاء الله، والله يسهل عليهم سورتو مع هاد لي كونديسيون هادشي اللي حنا فيه ده كونفينمون. امين با فاسيل وي سي با فاسيل والله. نتمنوا ان ما كرهناش الناس كاملين ينجحوا، والله ما كرهناش لي باشولي مساكن عندهم ستريس وهذا. نتمنى لهم تري بون كوراج وان شاء الله ان شاء الله يكونوا شي وحدين فيهم ولا كاملين، المهم يكونوا اقتنعوا بليافي واقتنعوا بلي فيليير اللي كاينين تما ويدخلوا السيت انترنت يشوفوا الا كاين زعما باش يشوفوا بلوس دانفورماسيون. راه كاين في الانترنت كاين كلشي يديروا ليافي ميم في لي ستاج ميم عندنا دي فيديو في يوتيوب يقدروا يدخلوا يشوفوا دي لي ستاج كومون سا سباس في هاد لي ستاج هادو. دونك كاين في الانترنت دابا راه كلشي لانفورماسيون راه متاحه للجميع متوفره يعني ولكن صراحه لاله فاطمه بيني وبينك داكشي اللي قلتو ما متوفرش في الانترنت، استافدنا منكم اللي خطيكم صراحه. كاين شي حوايج اللي لقاوهم مي نتوما عطيتونا كلشي اللي عشتوها في لا رياليتي. سي ليكسبيريونس فيكو في الباركور ديالكم او سان دو ليافي. زعما صراحه ميرسي بوكو. كاين شي حاجه شي اضافه فاطمه؟ سينو الله ودي هذا واجب خالد pour هاد l'initiative déjà ou pour هاد l'effort اللي درتي باش زعما سي تري touchant d'avoir partager les informations مع avec grand plaisir. Merci beaucoup. Là, je vous remercie également Omar. Je te souhaite bonne continuation. الله حضروا لك لاصنا ان شاء الله من الثالث. الله يوفقك ان شاء الله. الله يوفقك و je vous souhaite bon courage. ميرسي فاطمه. سي عمر المهم انا غادي نقول لهم بور لي باشوليي بون كوراج ليكم خصوصا في الناسيونال. حاولوا تضربوا فيه لو ماكس بوسيبل حيت فريمون الناسيونال راه سيستيماتيك بزاف، يعني ريان ما كاينش شي حاجه اللي هي اكسترا اوردينير. غير لا خدمتي لا كونتيتي بلس لا كاليتي تو اغا اون بون نوت ان شاء الله. كنقول لكم خاصك واحد الحاجه انك دير لو غيف ديالك، يعني اللي لو غيف ديالك هو اللي كيحركك هو اللي كيخليك انك تخدم. حيت لو كا ديالي انني كون كنت مازال باغي لا توبوغرافي ما غاديش نخدم اصلا مزيان في الباك باش نجيب اون تري بون نوت. دونك كنقول لكم سوي فوق حيت قرب لكم ناسيونال بزاف، باقي لكم ان موا. بون كوراج لكم و فريمون غير حاولوا تركزوا لو ماكس بوسيبل حيت لي كيسيون ديال ناسيونال سون سيستيماتيك بازيك، يعني ريان ماشي شي حاجه اللي صعيبه. بون كوراج لكم والله يوفقكم وان شاء الله ديروا داكشي اللي بغيتو تنجحوا كاملين وديروا لو ماكس بوسيبل ديال لي زيفور ديالكم. راه اساس ان شاء الله غينفعكم داك ليفور اي ايفور درتيه راه ما غاديش يضيع. دونك ان شاء الله سوي لو ماكس بوسيبل. شكرا عمر، شكرا فاطمه، وتنضم صوتي ليهم بجوج كذلك. وتنتمنى للجميع المقبلين على اجتياز امتحانات البكالوريا في دوره يوليوز 2020 التوفيق. واحسن حاجه قالها هو اننا ديروا شي حاجه اللي تموتيفيكم، هو الحلم ديالكم. الحلم هذه يكون لا غروند سورس دو موتيفاسيون باش دير اللي عليك وتحقق الحلم ديالك في الاختيار ما بعد البكالوريا. شكرا مرة أخرى فاطمة، شكرا مرة أخرى عمر، شكرا للمتتبعين ولي لايف ديالنا. وانتظروا برمجة غادي نبارطاجيوها سو ويكاند pour toute la semaine prochaine. Déjà on a programmé autres écoles, autres instituts, autres facultés باش نعمموا شي شويه الفائده كيف جيتوا نتوما قبلوا انهم يجوا معنا ضيوف اخرين. شكرا لكم والى اللقاء مرة أخرى إن شاء الله. علي باي باي. باي باي.